اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب. كل هم وغم سينجلي بعلي خمسة أطفي بهم حر الجحيم الحاطمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. روي عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي برسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام. قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعيذك بالله يا أبتاه من الضعف. فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به. فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله. اللهم صل على محمد. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه. فقلت عليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي. فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله.
فقلت نعم إن جدك تحت الكساء. فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جدا. يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء؟ فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي، قد أذنت لك. فدخل معه تحت الكساء. اللهم فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه. فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي. فقال لي يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله. فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء. فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جدا. السلام عليك يا من اختاره الله. أتأذن لي أن نكون معكما تحت الكساء؟ فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي، قد أذنت لك. فدخل معهما تحت الكساء. اللهم صل على محمد. فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله. فقلت وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين. فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله. فقلت نعم ما هو مع ولديك تحت الكساء. فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله. أتأذن لي أن نكون معكم تحت الكساء؟ قال له وعليك السلام يا أخي ويا وصيي وخليفتي وصاحب لوائي، قد أذنت لك. فدخل علي تحت الكساء. اللهم صل على محمد. ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله. أتأذن لي أن نكون معكم تحت الكساء؟ قال وعليك السلام يا بنتي ويا بضعتي، قد أذنت لك. فدخلت تحت الكساء. اللهم صل على محمد. برعظمت سیدہ با آواز بلند بار دیگر صلوات.
فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ بي رسول الله بطرفي الكساء وهما بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. وقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. اللهم فقال جبرائيل يا ربي أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله. العلي الأعلى يقرأك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لأبيه إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل
أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا فنزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. وقال علي إذا والله فزنا وكذلك شيعتنا فازوا. وقال النبي ثانيا يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم لله وكشف الله غما ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. وقال علي إذا والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. دعا ہے خداوند منان کی بارگاہ میں میرا حدیث قصہ پڑھنا، آپ تمام احباب کا فرش اعضاء پر تشریف لے آنا، خواجہ محمد حسین صاحب کا فرش اعضاء بچھانا اور میرے بعد تمام معتبر حضرات کا پڑھنا اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول و منظور فرمائے۔ میرے اللہ تجھے واسطہ ہے محمد و آل محمد کا، اس فرش اعضاء اور اس میں پڑھی جانے والی تمام تر ذکر اذکار محمد و آل محمد اور حدیث قصہ کی جو تلاوت فرمائی گئی، اس کے بعد فضائل آل محمد، مسائل محمد و آل محمد بیان ہوں گے۔ اس کے صدقے میں خواجہ محمد حسین صاحب کی تمام پریشانیوں کو دور فرما، ان کے گھر پر رحمتوں کا نزول فرما، اس کا جو بھی ثواب ہمیں میسر آئے اس کو خواجہ صاحب کے تمام خاندان کے افراد، عزیز و اقارب، ان کے ساتھ تعلق رکھنے والے جتنے بھی افراد اس جہان پانے سے کچھ فرما گئے، ان تمام مذکورہ مرحومین کے نامہ اعمال میں درج فرمائے، تمام مرحومین مرحومات کی مغفرت فرمائے، بالخصوص اس مسجد کے شہداء کے درجات کو بلند فرمائے۔ تجھے واسطہ ہے محمد و آل محمد کا ہم دعا کرتے ہیں، جہاں کہیں بھی عزاداری سید الشہداء منعقد کی جا رہی ہے ان تمام عزاداروں کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے، ان کے اس مقصد عظیم کے میں حائل تمام رکاوٹوں اور پریشانیوں کو دور فرمائے۔ آپ تمام حاضرین کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے، آپ کی حاجات کو قبول و مقبول و منظور فرمائے۔ امام زمانہ علیہ السلام کے قلب مطہر کو ہم سب پر راضی اور خوشنود فرمائے، ہمیں اس قابل بنائے کہ ہم آپ کے ظہور میں تاجیل کے لیے زمینہ سازی فراہم کر سکیں، اور ہمیں اس قابل بنائے کہ ہم جب امام زمانہ علیہ السلام کا ظہور ہو ان کے قدموں میں جامع شہادت کی سعادت حاصل کر سکیں۔ اپنے دعاؤں کی قبولیت کے لیے، تمام حاجات کی مقبولیت کے لیے، فرش اعضاء کو عظیم عبادت میں شمار ہونے کے لیے، آپ تمام کی توفیقات خیر میں اضافے کے لیے، مریضوں کی شفا یابی کے لیے، مشکلات کا شکار مومنین کی مشکل کشائی کے لیے، جو بے روزگار ہیں ان کے روزگار کے لیے، جنہوں نے کاروبار شروع کر رکھا ہے ان کے کاروبار میں برکت اور ترقی کے لیے، وطن عزیز کی سلامتی، استحکام اور ترقی کے لیے، اور دشمنان داخلی اور خارجی کی نیست و نابودی کے لیے، ملت تشیع کے خلاف ہونے والی تمام تر سازشوں کو نقش برآب ہونے کے لیے، اپنی تمام تر حاجات کو ذہن میں رکھ کر حضور امام زمانہ علیہ السلام کی خدمت میں پیش کیجیے، اور اس دعا کے ساتھ کہ امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور میں خداوند منان تاجیل فرمائے۔ تمام دعاؤں کی قبولیت کے لیے
خلوص دل کے ساتھ ایک مرتبہ فاطمی چھلکتی ہوئی درود کی تلاوت فرمائیے۔ اللہم